la JSK. البيوض إلا قد تظلم باللي قميت بدا الغوغا تمزوالو تتسند كان وستة ديال ال classement général. تربح سنة تمليليين الناريس، تربح تورا سنة تمليليين، تربح وتربح تي سنة 2-0. تربح خنشلة أسوس 3، تربح زات خنشلة سين يسوي غير ولاش. تربح يعني la JS الصورة سين يسويين غير ولاش. ماد فرب الناريس خسرت يون يسوي غير ولاش زات بيسكرا اكد l'USMA. voilà، donc البيوض quand même يبان كني surtout مي تربح la JS الصورة يبان يد بلي اديلي تجهد ولا راه الماتش ينسى. على كل حال مكيت mais يشبي ربي اتيلي تسعة quand même des capacités باش تورار. ما la JSK كتكون كان ويس 15 3 les matchs تورار وتربح ولا ديون وردبوين ولا ديون يسوين بوين سي 3 يسويين، donc 9 ال retard. ثوالا مع عبد القادر عمراني والدي بوزة 5 دايرو من سعدي ثورا داشو يدينا c'est اما كان يتقلق شويه غاف l'équipe، يناك c'est pas facile. يظل على كل حال تعدى تيليميني تربح كازا سبور. عمراني على حساب والدي بوين كونني غادي تغمسا زاد تغمسا يميت فوق تمليليث يناد اما كان تربحت la JSK دوك حريشه مزوارو يعجبس الحال ثورار مليح ثورار تربحت la JSK يعجبس وراني هنا des individualités، y a un groupe quand même يسورار كني يتراقب. يناد مي دوك حريش والسين يوقم شويه يناد يتقلق خاطر 2-0 اما زمرنا داوين كازا سبور اد qualifié دنوتني c'est un score piège. يناد لو قلق نتقلق يناد mais ثقرا الحمد لله اثن تكاليفين la JSK. اذا شو ولا يناد y a un problème sur le plan physique، عيان les joueurs نقول ندار فير جان شويه صحاب كازا سبور دي تساتاكين. donc voilà داشو يدينا mais سي نسل داشو يدينا exactement ماس عمراني. انا عاود هذا نسل داشو يدينا غاف تملي ثاكيني لي اسلو تاسيد. تقريبا عندي 5 ايام مع الفريق. العمل الكثير اللي قمت به هو العمل من الناحيه النفسانيه، صراحه ما فيش وقت باش نتكلم على اشياء اخرى. ومن المسرور استجابه اللاعبين وتركيز اللاعبين ورغبه اللاعبين باش يتحداو كافة الصعوبات اللي عاشوها. ما يخفاش عليك بداية موسم كارثية بالنسبة لشبيبة القبائل، أربع مقابلات أربع هزائم، ما سجلوش هدف. يعني مش سهل باش تعاود ترجع المعنويات اللاعبين في مقابلة مهمة جدا، هي المقابلة تاع اليوم اللي انهزمنا فيها في الذهاب هدف ل0. ولهذا نقول الفضل يولي لهم، صراحة نشكرهم بزاف على المجهودات اللي قاموا بها. نجم نقول لك c'est vrai que درنا شوط اول لاباس به، ولكن شوط غير راضي، غير راضي على المردود تاع اللاعبين. حسيت باللي بدنيا تعبوا شويه، ما احتفظناش بالكره. من الشوط الاول حسيت باللي كاين مجموعه لاباس بها، كان فرديات، شفنا كرات جميله، سجلنا هدفين، خاصة الهدف الثاني اللي ربما فرحت بزاف النزلة. نظن الشوط الثاني يعني رفدنا عبء المقابلة، وخرنا شوية الرول، ما احتفظناش بالكرة. هذا رجع شوية ال stress، الخوف، parce que ما يخفيش عليك 2-0 n'est pas qualifié، un but رانا éliminé automatiquement. deuxième mi-temps كانوا شوية خيفانين. هذا الشيء اللي ربما قلقني parce que ما عرفناش نسيروا المقابلة من ناحية من côté émotionnel، لا يعني الاوقات الصعبة يعرفوا كيفاش يتحكموا في الكرة. الحمد لله دخول قنينة جاب الإضافة، تمريرة، هدف. ولهذا نقول الفوز عمره ما كان فردي، فوز جماعي، فوز جماعي، سواء اللي لعبوا ولا ما لعبوش ولا الطاقم ولا حتى المسيرين اللي داروا الواجب باش الفريق هذا يدير نتيجة اليوم. متعود نعيش فترات صعيبة في فرق، والحمد لله في فرق، والحمد لله، ولكن le plus important, c'est que les joueurs retrouvent confiance. انا اللي يهمني اللاعبين يكسبوا الثقة ويكسبوا يعني الثقة في بعضهم بعض، الثقة في الامكانيات تاعهم. هذا الشيء اللي يخليهم ربما يقدروا يمدوا مردود لاباس به. وكان واجب علي ندير تغيير في الفريق باش نعطي يعني نفس جديده، خاصة من الناحية الهجوميه، ولهذا نقول خيارات، الحمد لله ربي وفقنا على اكثر والاقل. ما كانش ال meilleur lot par les erreurs ينجموا نتحسنوا، سواء من الناحية الفردية سواء من الناحية الجماعيه. le plus important, c'est que les joueurs adhèrent au travail qu'on fait، يامنوا، يديروا فينا ثقه، الشيء اللي نديروا معاه باش نقدروا نوصلوا لشيء اللي نحبوه ان شاء الله. C'est encore beaucoup de travail à faire. On doit encore préparer un long déplacement البيض, un match capital, 0 point en trois matchs en championnat. C'est pas évident. L'ULR a 12 points, on est en retard à 12 points des premiers. C'est pas aussi facile que ça. Voilà, تسلم دي مس عمراني. ذا شو يدي يظلي ميت فوق ثمليليت يبوي دوال زت غمسة يحضر دق النار يند باللي الماتش دي تسدون اليعار، خاصة كان qualifiés ربحن des contre كازا سبور، معنا اليعار الماتش نلبيض. ذا شو كان ذاني c'est un défi. إلاق la JSK أدوي un bon résultat ديال البيض اد confirmer le bon résultat يكني يتخدم يظل.